السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. مرحبا بكم على قناتي. اليوم ان شاء الله نهار جديد، فيديو جديد. كنتمنى ينال اعجابكم وعواشر مبروكه ورمضان كريم. اليوم ان شاء الله اول حاجة كما كتشوفوا جبت هي الخضرة، وهنايا عندي الكفتة وشوية ديال فواكه البحر، وخديت هاد جوج فلافل، وحده حمراء وصفراء مع البصله غادي نقطعهم. بغيت نصايب البايله وغنصايب واحد الخبزة معمره كما شفتوا في اللقطات. عرفتو كنت خارجه ويلاه جيت وقلبي مع حسابي غادي يسكت، عرفت مالو. هنايا حيدت هاد الكفتة، ما كنت خليتهم يطلقوا، حيدت هاد الكفتة غنديرها هنايا حتى نستعملها وصافي، وغادي ندوز باش نكمل معاكم الباقي. هانتوما خليكم معايا. بسم الله على بركة الله. اول حاجة بديت بها نسيت ما قلت حتى خيزو، حتى هو وجلبانه حتى ندير في البايله وخيزو. غادي جلبانه عندي في الفريغو، خيزو جبتو حتى هو قشرته. انا غنقطع البصله اللي غنستعمل هنا وهنا، والفلفله غنستعملها بجوج، خيزو غير البايله. هنا دابا نقطع البصله ومن بعد غادي نكملها، وغادي ندوز باش نقطع الفلفله، وغادي نقطع حتى خيزو حتى هو نقطعو مربعات صغار وصافي. هادشي اللي كاين. انا دائما في رمضان تنبقى ندير واحد التحدي انني ما نبقاش نكثر الا الا جاو عندي الضياف، يعني مضطرة انك تنوع وهكا. اما في الايام العادية ما تنبقاش نكثر، ما تنبقاش نهار كله نوقف في الكوزينة، يعني كنحاول ما امكن انني نخصص وقت للعبادة، يعني نرتاح، ما كنبقاش نهار كامل وانا طبخ طبخ طبخ. مثلا الا كان عندي الخبز تنعجنو هكا بكري وباش نخليه باش يرتاح، حيت يبغي شوية يخمر صافي. انا لقيت لي نط باش غادي نعجن الخبز، قلت راه نحيد عليا هادو، حيدت الفلفله قطعتها، حيدت داكشي كلشي، وجدت ال mise en place كلها وجدتها، وماشي زعما شي حاجة، داكشي قليل صافي. ومن بعد غندوز نعجن الخبز صافي، وغنمشي نرتاح حتى يخمر الخبز. ملي غنرجع باش نكور الخبز ديك الساعة عاوتاني غنوجد معاه شي حاجة، يعني ما نبقاش واقف في الكوزينة هكا. يعني تنحاول ما امكن نخصص وقتي للعبادة نرتاح فيه، ما نبقاش يعني النهار كله بنادم في الكوزينة. حتى في الايام العادية، حتى في الايام العادية ما تنحملش نبقى النهار كله وانا في الكوزينة، دائما تنبغي نجلس، تنبغي نرتاح. هنايا الخبز درت السميده اللي طاحناها باش تعمل فينو، سميده مطحونه ودرتها مع الطحين، ودرت شوية الزيت والخميره والسكر والملحه صافي. وغادي نعجنها وغادي نخليها حتى ترتاح، وانتم خليكم معايا. من بعد ما ارتاحت العجينة ورجعت باش كورت العجينة، شحرت الكفتة ووجدت البايله، خليت البايله طيب صافي، وشحرت الكفتة خليتها تبرد، ومشيت ارتاحيت ثاني. وعاوتاني من بعد ما ارتاحت رجعت كملت الباقي. المهم هكا هنايا راه تندير مع دابا العجينة فيها السميد، واخا دابا انا طحنتو كيبقى حرش بزاف، ديك السميد كتبقى حرشه بزاف فهادي، ولكن واخا هكاك راه جات الخبزة كتجي زوينة، زعما حتى السميد راه تيجي زوين، غير هو السميد كيبغي شوية يرطاب حيت كيبقى حرش بزاف، والسميد اللي هنا واقف بزاف وصافي. دابا غادي نخليها ترتاح مع راساتها. هنايا خديت المقله درت فيها الزيت، وغادي ندير البصله نخليها تشحر مزيان، ومن بعد غادي نزيد عليها الثومه، وغنزيد شوية من دوك الفلافل خديت منهم شوية زدتهم فيها. من الاغلبية شي حاجة معمره، اغلبية عزيزه عليا بصله والكفته، البصله مع الحيمات، البصله مع شي حاجة هكايا مع المعدنوس اغلبية. لكن هنا قلت كاينه الفلفله نزيد شوية. هنايا زدت الكفتة، ومن بعد نخليها تشحر شوية، وعاد ندير التوابل. التوابل اللي غندير القزبر والفلفل الاسود والملحه وشوية تحميره، قزبر مطحون ضروري، والمعدنوس حتى الاخر غنزيد المعدنوس، ندير شوية كمية زايدة ديال المعدنوس تيجي زوين بزاف. والهريسه راه عزيزه عليا انا بزاف، الهريسه تنستعملها، هذه لقيتها كتباع وشريتها، كنت باغا نصايبها ولكن صراحة لقيت من هذه لهذه من هذه لهذه صافي وما صايبتهاش صافي. دابا هنايا غنزيد المعدنوس، كندير كمية كثيرة المعدنوس تيجي زوين بزاف، تيعطينا كهو واعرة صافي. وغادي نخليها تبرد. هنايا غندوز نوجد بايله. هنايا درت سميتو، ندير الزيت وغادي ندير البصله مع الفلافل مع خيزو ونخليهم. غادي نزيد معاهم الثومه ونخليهم يتشحروا مزيان مع بعضياتهم ويطلقوا مع بعضياتهم، ومن بعد غادي نزيد الجلبانه. وهنايا زدت الجلبانه عاوتاني ونحركهم. اي حاجة كديروها هنايا كتحركوا، خاصكم تحركوا مزيان باش كيطلقوا البنه مع بعضياتهم. هنايا غادي نزيد الهريسه وشوية المعجون باش كيطلق اللون وهكا، والتوابل غندير البزار والملحه وشوية الكركم على وديت اللون غادي نديرو. صافي هادشي اللي كاين، وهانتوما خليكم معايا تنكملوا. كتسمعوا الصوت هكا، كاينه الشتا بزاف وكاين الرياح. هنايا الروز كنت منقعاه، كنت مرطباه في الماء. الروز درت كاس ونص ديال الروز كنت مرطباه في الماء وغسلته مزيان، حيدت منه داك النشا. سميتو هنا زدت بوزروك حتى هو، وزدت الروز وغادي نحركو مزيان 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 تيشرب داك اللي من الروز. وصافي غادي نزيد عاوتاني غنزيد الكلامار والكروفيط حتى هما، وغادي نشحر مزيان، نحرك مزيان. زدت الكروفيط حتى هو، صافي غادي نحرك مزيان. انا من عشاق البايله بزاف، عزيز عليا عرفتو. وانا كندير المونتاج كنتفكر نسيت واحد الحاجة، نسيت فلفله حارة ما درتهاش. هنا الماء درت 2 كيسان ونص ديال الماء، في كاس ونص ديال الرز 2 كيسان ونص ديال الماء جات هي هذيك. زدت بوزروق هنايا اللي بقى لي من الفوق، زدت هاد الكلامار، زدت كروفيط، وقطعت الحامض حتى هو. عرفتي دابا كندير المونتاج تفكرت فلفله حارة، وانا من بعد تنقول شنو شي حاجة خاصاني، شي حاجة خاصاني. صافي هنايا غنغطي عليه وغنرجعها للعين الصغيرة، غتكون النار عادية. طيب ملي غتبدا يبدا فهمتي بحال دابا داك الروز كيبدا يدير تقيبات هكا، بحال كيشرب بداك الماء كيبدا يدير تقيبات، كنقص عليه نخليها شمعة وكنخليه يتهدر على خاطرو. هنايا رجعت للخبيزات كنت مكوراهم، صافي غادي نطلقهم. هنايا طلقت بيدي شوية، رجعت درت المدلك، هذا المدلك زوين صراحة كفعني مع ثقيل، ما كنديرش المجهود، ما كنخدمش كتافي. صافي غادي نطلقها وغنديرها في المول حتى هو، درت فيها درت الطحين وصافي. وغادي نطلق الاخرى حتى هي، ومن بعد غادي ندوز باش ندير نحط الحشوه. كم عارفين السميده واش كدير، روينه كتوسخ بزاف السميده. وصافي هنايا غادي ندير الحشوه، مسحت الدنيا بعدا فين نحط المول. صافي وغادي نحط الحشوه، ومن بعد غنقادها وغادي ندير الخبزة الثانية. عرفتي والله الا راني ضايقه، كندير المونتاج معاش 5:30 ديال العشية، حتى براسي ضايقه. صافي دابا غادي نجمعها هكايا، كنجمع صافي بهاد الطريقة ونقرصها ونخليها تخمر. صافي قرب الوقت، تبقى ديك نص ساعة الفطور غادي نديرها في هذا، غادي نشعل الفران يسخن ونديرها فيه، نديرها طيب. صافي هنا غندوز غنمسح هادشي والسميده وما دير، عرفتي كتولي السميده في كل جهة. واحد السيدة في تيك توك كتقول لك السميده كتولي في ودنيه، كتولي في راسي، كتولي ملي كنصايب شي حاجة بالسميده، خصوصا الخبز مثلا الخبز بالنخاله، الخبز بالبلبوله، الخبز بالسميده، يعني كتولي مشتتة في كل جهة. صافي دابا جمعت الدنيا مسحتها، وهي الخبيزه خليتها تخمر. وهنايا البايله راه واجدة، ما نشكرش لكم راسي ولكن راه جات بنينه بزاف، وانا عزيزه عليا صراحة، تعجبني بزاف. انا تعجبني يعني شي حاجة سميتها روز مع الحوت تعجبني. وهي الخبزة حتى هي واجدة، هنايا قطعتها وصافي شي شوية بحال خدات العافية شي شوية بدات غتحرق، ربي يحفظها وصافي. يلا تهلاو في روسكم، تقبل الله صيامكم.